وريناكم. هانتوما دابا حنا غادي القطعة الارضية اللي هي 100 متر. هاد الطريقة هادي كتدي لديك القطعة الارضية. هانتوما كتشوفوا معنا مناظر خلابة ورائعة هنايا، وكما تنقولوا اللي تيقلب على راحة الهنا راحة البال، ها هي كاينه في هاد القطعة الارضية قريبه لجميع المرافق. كتشوفوا معنا من هنايا هذيك الطريق اللي ليهات راها كتدي يعني لل collège، كتخرجك نيشان لل collège وكتهبطك لعين السلطان. الناس اللي كيعرفوا في هاد النواحي نتاع سبعيون راه كيعرفوا هاد المنطقة وتعرفوا مزيان شنو تنقولوا. وانتم كتشوفوا معنا حنا غنمشيو لديك القطعة الارضية، راه كاينه حتى ديك القطعة اللي راه نتوما كتشوفوا النمرة ديالها نتاع التليفون. والمهم هي هاد القطعة الارضية قريبه لجميع المرافق، يعني لا من ناحية الجامع، اللي بغى يمشي للجامع هو راه قريب هنايا، كذلك اللي بغى الحوانت هما كاينين هنايا، كذلك المدرسة قريبه، كلشي قريب. هانتوما كتشوفوا معنا كما تنقولوا دائما، يعني اللي تيقلب على راحة الهنا راحة البال، ها هي هذه القطعة الارضية. حدا هذه القطعة الارضية اللي كنا جينا ورينا لكم شحال هذه، وراه كاين عندنا الفيديو ديالها، قطعه ارضية هنايا كنا ورينا لكم في الفيديو اللي فات. وهذه القطعة الارضية ديالنا 100 متر، هذه اللي فيها 75 متر ولا راه شاده على ديك الدار، راه هي وواصله لهنايا في البورنيه ديالها. البورنيه ديالها هي هذه، هانتوما كتشوفوا من ليهات لهنا 75 متر، هذه لا، وشاده على هذه البورنيه هذه هي لهنايا كاينه 100 متر، مولاها باغي يبيعها جاية على الطريق كتدي لورده 3. وكذلك انتم كتشوفوا الطريق قريبه لها هنايا اللي هي كتدي لل collège وكتدي للجامع، يعني جميع المرافق قريبه ليها. والمهم هاد الطريق هاد يعني القطعة الارضية هي 100 متر، وباغي يبيعها مولاها يعني ب10 نتاع المليون. المهم اللي باغي يعني هاد القطعة الارضية يتواصل معنا، وهي راها عدليه.